سلام سلام الزينات، كي راكم حباباتي؟ ان شاء الله تكونوا غاية، ان شاء الله تكونوا بخيرتكم. الشيرات بداية مشتريات خفيفة كما تعرفوا تاع البرد وكاع. بالنسبة للاخوات اللي كانوا يقولوا لي شاركي معنا، جبت لكم اليوم فيديو خفيفة ظريفة، يعني تاع حاجات خفاف. Donc شوفوا كنت شريت لهم هاد البونيات شابين بزاف، جايين من الداخل مقطنين. سنا راهم هادو راهم دايرين حاله، جايين vraiment شابين الشيرات هادو. كل واحد كان راه يبيعهم، كان راه يبيعهم 70، كان اللي راه يبيعهم 65، 55، كل واحد وكيبيعهم. كنت تاني كيما تعرفوا راه الصباح، مع الصباح راه البرد بزاف. شريت لهم تاني هاد les gonnettes، تاني جايين من برا ومن الداخل تاني كيف كيف مقطنين هكا باش ندفي بناتي من البرد تاع الصباح، parce que البرد تاع الصباح الشيرات كاع وحده. Bon ال bonnet ال gris لقيت له gonnette gris، mais هذا العسلي ما لقيتلهش كيفاه. ولقيت واحد اخرين تاني ال qualité تاعهم تاني شابه، جايين كي شغل كي ال cuir تاني شابين، mais بناتي عندهم واحد le goût خفت ما يعجبوهمش، donc كنت نجيب لهم هادو تاع ال daim شابين. تاني كنت هادو الشيرات كنت شريتهم 30 mille هاد les gonnettes. والليبه تاني شريتها لبنتي الصغيرة دايرة 15 mille، هايدي كنت نشوف فيها هادي الكحله. شوفوا شريت ال bonnet كي جاي مقطن vraiment يدفي علامة. ولدي تاني كنت شريت له تاني هذا ال bonnet، هو يبغي لاكوست بزاف. وهاد les gants كنت شريتهم 10 mille، من بعد عاودت شغل ما عجبونيش، قلت لا نشري لها واحد اخرين يكونوا شابين. عاودت كي خرجت الشيرات نهار واحد اخر خرجت باش نشري له هاد الكونويات كيما هكا، هو déjà عنده ولا بغيت نزيدها كيما تعرفوا البرد وكل شيء مع الصباح، surtout الصباح هذاك البرد كاع وحده. Donc بغيت له هادو تاع qualité شابه تاع الخارج، هادو جايين مقطنين تاني شريت من الداخل spécial تاع الشاشرة. كنت شريت له déjà كان عنده وزدته هذا، شريت له هذا وشريت له هاد les gonnettes جايين كشغل فيهم زوج في وحده، تجي الاولى تلبس les gonnettes بعد تلبس هذيك اللي جاية محلولة. كنت تاني شريت تاني هادي ليا، هادي الشيرات normalement دايرة 16 mille تاع ستيتش. انا malgré هذا ستيتش ما نبغيش، انا نقول لها غنبلق العينين ما نبغيش، mais ما لقيتش جبتها قلت معليش غير باش هكا ندير فيها صوالحي. شريت لها هادو، شوفوا الشيرات هادو كي شابين جايين مقطنين دافيين، حتى الاخرين دافيين mais بصح هادو شابين عليهم. هادو الشيرات normalement دايرين، لا مانيش غلطه والله ما عقلت، دايرين وقيلا الشيرات 26 mille. يبغي يلبس كيما نقولوا غير تحتانيه ولا يبغي يلبس المحلوله، شو نديرهم له فيه زوج parce que يدفوه غاية مع البرد تاع الصباح. بناتي تاني كنت شريت لهم غير هكا بيجامات خفاف تاع دار. كنت شريت هادي لبنتي الصغيرة جاية كشغل كنت حاجة كي liquette، هادي الشيرة دايرة غير 50 mille. بيجامات راهم رخاص، راهم رخاص، راهم على ريسانهم. هادي دايرة 50، جاية تانيك مقطنه شابه تاع برد. وبنتي تاني الوسطانيه تاني شريت لها تاني تاع ستيتش. انا داك ستيتش وين ما نروح نلقاه، راه في القش تاع الكبار، في القش تاع الصغار، في les porte-clés، في السيكان، في المواعين، وانا الشيرات ما نبغيهش وزهري به وما نروح نلقاه. كيما هنا كنت شايفه موديل واحد اخر، كي رحت لقيت غير تاع ستيتش، donc جبتها لبنتي. هذه الشيرات تاني دايرة غير 50 mille، وجبتها لها شوية شوية وافيه باش تلبسها زعما غاية malgré هي صغيرة، mais وفيتها لها شوية باش تعرفوا بلي الحاجة تاع البلاد ما يديروهاش يعني كيما l'âge تاعها، هي الحاجة كتشريها تاع خارج قال 10 ans ça y est تلبس 10 ans، mais في بلادنا لا اختي، ما 10 ans ما تلبسش 10 ans، يا تلبس لك قل يا تلبس لك اكثر. Donc زيدت لها شوية في la taille هكا، قلت باش ما نضلش الشيره تاعي نبدل فيها ولا من بعد ما تجيش قدها نمدها ولا، donc قلت غير نوفي la taille وما نصغرهاش. هادي الشيره تاني دايرة غير 50 mille و la couleur تاعها شابه. وبنتي الكبيرة شريت لها هذا الموديل puisque راهي تكبر شوية وكاع. هادو الشيرات دايرين 100 mille، تانيك الشيرات تاع ستيتش. الشيرات هادو لباسين standard، c'est-à-dire تقد تلبسها وحده عازبه ولا وحده متزوجة. هادو يلبسوا من 15 وطلع standard، يعني تلبسها سوا وحده كيما نقولوا مريحه في la taille ولا وحده petite taille ولا، هادو جايين لباسين parce que كشغل الكتان تاعهم كلي يتكسل ويدي la forme تاع la taille. جاية bleu بال rouge. حمراء وزرقاء، la couleur تاعها بزاف شابه، ودايره الشيرات غير 100 mille. حوانيت واحد اخرين راهم يبيعوا فيها 150، 180، mais انا اللي شريتها عنده يعني يبيع ب prix raisonnable، يعني سومه في المعقول. وتاني القطيفه تاعها الشيرات شابه. وهاد القطيفه راني مجربتها، يعني عام فاتني كنت شفت لهم منها بيجامات، هذه تقعد كيما هي، ماشي ديك اللي تنحك، وماشي تاني هذيك اللي هكا تقعد تتحبب ولا تلم الشعر ولا اغسلي وعاودي على روحك. وهنايا تاني شريت هاد les bas خفاف، هادو شريت دايرين غير 5000. وشكون اللي كيما انا الشيرات؟ يا انا نشري هاد البوندويات تاع الشعر، يا انا كي نجي نمشط ما نلقالهاش. شوفوا درت قابصه، درت منظمة زعما نلمهم ويتودروا يتودروا، يا انا نلم يا انا ما نلقاش. هنايا عاود ثاني شريت لها كيما هكا عرام، قلت باش يشد لها شوية. هذيك الشيرات كيما هكا دايرة 8000. وهنايا ثاني شريت les bas لبنتي، هذه الشيرات ثاني دايرة normalement 15 mille ولا 20 mille، والله ما عقلت. المهم تاع la taille كبيره، كاينين من 10 ans ثاني حتى 15، تبغوا كيما هكا في ال noir، normalement زعما Primark تاع الخارج، ما مانيش عارفه est-ce que بصح تاع الخارج ولا مقلده. المهم la qualité تاعها بزاف شابه. والشيرات شوفوا هذا، شوفوا attention تشرو هذا، vraiment خسارة دراهمه. تعرفوا شو هو خسارة دراهمه؟ خسارة دراهمه. شفته من العام اللي فات كان ينباع في les pages وكاع، هذا خطرة كي شفته في الحانوت قلت والله نشري. انا شريت مولفه نشعل ال climatiseur، mais قلت ندير هذا مليح، c'est-à-dire وين ما نكون نحطه، soit في chambre تي ولا chambre وليداتي ولا، فهمتوني، مع راه البرد بزاف. mais شيرات كارثة بمعنى الكلمة. شوفوا بلاصيته خليته زعما حمى الدار غاية تم الدار حمات. mais الكارثة اللي صرات خواتاتي، مزية زعما دو صوالح انا نخاف منهم ونقعد عاستهم. La prise تاعه في القابصه كيما نقولوا تاع الضو، في la prise دابت، بدات تذوب. مزية كي رحت نقلعها شغل لصقت، ما بغاش تقلع، هي تما بدات تذوب. لو كان زدت شوية خليتها كانت دير لنا كارثة. donc خطيكم منه، ما تشروهش. ما على باليش est-ce que غير هذا فيه هذا ال défaut كيما هكا ولا كاع اللي عندها كيما كيفاه تقولي est-ce que مليح ولا لا. هو من جهة زعما تاع يحمي زعما ça va، يدفي ولا غير نهار الاول حسيته شغل فيه كيما نقولوا حنايا السخانه، الحمان، من بعد ولا شغل ما تحسيلهش. زعما la vérité ال climatiseur خير منه، même si انا شفت chauffe-eau واحد اخرين خير من هذا، يعني غير راه داي الشيعة باطل. donc هذا غير خطيكم منه، ما تشروش. زعما اللي راهي باغية تشري هذا الموديل ولا خسارة دراهم. انا surtout الشيرات الاولى دار لي هاد العفسة كيما قلت لكم، والزوجة تانيك normalement دايرينه باللي كي يطيح يطفى. خطره صح طاح طفى، والخطره الزوجة مانيش عارفه اش توشاه طاح. كي طاح ما طاحش كاع، قعد شوية مايل، طاح لي على الطابله تاع بناتي. تاني مزية ما نخفلش الشيرات، صار لقيت هذيك الطابله صاي باديه تذوب، tellement اللي بدات تذوب كي شغل داك القجر لصق والقجر اللي تحته بغا يلصق. تاني directement قلعته وخملته وما زدتش شعلته parce que خفت منه. donc اللي راهي باغية تشري نقولك شري حاجة واحدة اخرى، شري حاجة اللي مليحة، من افضل حاجة تاع الخارج، parce que هذا غير تاع البلاد. انايا كي شكروا لي فيه بزاف، قال لك مليح وهذا اللي راه يتمشى وكاع راهم يدو منه، c'est pour ça جربت منه. mais انا هادو الصوالح نبغي حاجة زعما تكون مضمونه. donc غير قلت ن partager مع خواتاتي، معني عارفه بلي راه البرد وبزاف اخواتي يبغوا يشرو. ان شاء الله تكونوا ديتو فكرة. سلام.